مرحبا بكم في أول فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال دوزيام سيمستر. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لامورتيسمون. غادي نحاولوا أول حاجة نشرحوا لا بارتي تيوريك باش نفهموا شنو معناته ولاش كنستعملوا لامورتيسمون. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لامورتيسمون لينيير، ومن بعد إن شاء الله غادي نديروا اوتر فيديو على لامورتيسمون ديغريسيف وعلى سيسيون ديموبيليزاسيون. نبداو على بركة الله. اول حاجه خصنا نعرفوها بلي هاد لامورتيسمون كيندارج ضمن لي طرافو دانفونتير، يعني لي طرافو اللي كيداروا في لا فان ديكزيرسيس. بمعنى اخر في التالي ديال العام لو 31 12 المصطلح ديال لامورتيسمون هو la dépréciation de la valeur d'un actif d'une manière continue, certaine et irréversible en raison de soit l'utilisation ou un dépassement technologique ou d'autres causes. يعني فقدان القيمة بطريقة مستمرة مؤكدة ولا يرجع فيها. هذا النقص ديال القيمة كيكون إما بسبب لوتيليزاسيون، يعني الاستعمال ديال لاكتيف. مثلا شرينا واحد الطوموبيل خدمنا بها، كل عام كتنقص القيمة ديالها واحد النسبة على باش شريناها في الأول. أيضا السبب يمكن ليه يرجع للديباسمون تكنولوجيك، بمعنى آخر شي حاجة داس عليها الوقت بحال مثلا شي تليفون كان بواحد الثمن فاش أول مرة خرج، بعد فاش كيخرجو بشكل آخر هذا كطيح القيمة ديالو وخا بلا ما نستعملوه، والسبب راجع للديباسمون تكنولوجيك. شنو هما الشروط أو لي كونديسيون باش نديرو هاد لامورتيسمون؟ جينيرالمون عندنا جوج ديال الشروط. أول شرط هو ليموبيليزاسيون دو انسكرير على لاكتيف دي بيلون، يعني هاد ليموبيليزاسيون يكون من العناصر الموجودة في لاكتيف. الشرط الثاني هو أن هاد ليموبيليزاسيون تكون كتفقد القيمة ديالها مع مرور الزمن. هاد لامورتيسمون ما كيطبقش على كاع لي زيموبيليزاسيون، يعني كاين دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل وحدين اخرين نون امورتيسابل. الوغ كيما عندنا مكتوب لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل هما لي زيموبيليزاسيون en non-valeur, les immobilisations incorporelles ou les immobilisations corporelles. لكن فيهم واحد les immobilisations non amortissables هم les fonds commerciaux اللي كيندرج ضمن les immobilisations incorporelles و les terrains ضمن les immobilisations corporelles وحتى les immobilisations financières. ما داخلينش في لامورتيسمون. قلت لكم في الاول الفيديو كاين جوج ديال الانواع ديال لامورتيسمون. اول حاجه لامورتيسمون لينيير او اللي كيتسمى لامورتيسمون كونستون، وثاني نوع هو لامورتيسمون ديغريسيف، هو اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في الفيديو الثاني. نبداو ان شاء الله في هذا لامورتيسمون كونستون. هذا النوع هو كتكون فيه لا ديبريسياسيون كونستون، يعني ان النقص ديال القيمه كيكون ثابت. مثلا شرينا واحد لا ماشين ب20,000 درهم، كل عام كتفقد قيمة ديال 5000 درهم ثابتة، كل عام كتفقد نفس القيمة خلال المدة ديال الاستعمال ديالها في الشركة. ولا باس كالكول في هذا النوع هي لا فالور دونطري، واللي غادي نهضروا عليها ان شاء الله اون ديتاي في هذا البارتي. هنا غادي نعطيوكم لي زابريفياسيون شنو كيعنيو. اول حاجة هي لا فالور دونطري، كتساوي لنا لا فالور دوريجين كنرمزو لها ب في او ولا في او. وعندنا لو طو دامورتيسمون اللي هو تي، عندنا لا دوغي دو في ان، لانويتي دامورتيسمون ا، ولا فالور نيت دامورتيسمون كنرمزو لها في ان ا. نبداو باول حاجه هي لا فالور دونطري اولا كنسميوها لا فالور دوريجين، وهي لو كو داكيزيسيون اور تي في، يعني التكلفه باش تقامت علينا لي موبيليزاسيون ولكن خاليه من الضريبه، يعني دائما لو مونطون كناخدوه اور تاكس. في العلاقه لو كو داكيزيسيون كيساوي لنا لو بري داكيزيسيون بلس لي فري دانستالاسيون اي دو مونتاج بلس لي فري دو ترونسبور، يعني ان لا فالور دونطري ماشي هي لو بري داكيزيسيون بوحدو ولكن كنزيدو عليه لي فري في حالة ما عطاوهم لينا في التمرين. ودابا ندوزو للغومارك. هاد الغومارك كتقول لنا si l'immobilisation est produite par l'entreprise elle-même, la valeur d'entrée est égale le coût de production. يعني ان لي زيموبيليزاسيون اللي صنعت لونتربريز راسها كتكون لا فالور دونطري هي لو كو دو برودكسيون. ثانيا عندنا لانويتي اولا كنسميوها لا دوتاسيون.
هي العدد باش نقصات لينا القيمة ديال ليموبيليزاسيون في العام. وعندنا 3 ديال الطرق للحساب ديالها. يا إما إلا عطاونا اون اني كومبليت يعني العام كامل، كنستعملو العلاقة A est égal VE fois T sur 100. أولا إلا كانت ليموبيليزاسيون خدمات لينا هي بارتي في العام وكنضطرو نحسبو بالشهور، واللي كنستعملو فيها A est égal VE fois T fois le nombre des mois sur 100 fois 12. أولا لي جور وكتصبح العلاقة A est égal VE fois T fois le nombre des jours sur 100 fois 360. سي نورمال حيتاش اون اني كتساوي لنا 12 موا كتساوي لنا 360 جور. ثالثا لا دوغي دو في، وهي لا دوغي دوتيليزاسيون، يعني هاد ليموبيليزاسيون شحال د الوقت المحتمل الاستعمال ديالها، واللي كنعبرو عليها بالعلاقة التالية ان كتساوي لنا 100 على تي، اولا لا فالور دونتري سور لانويتي. رابعا لا فالور نيت دامورتيسمون، واللي هي la différence entre la valeur d'origine et le cumul d'amortissement à une date précise. يعني هي الفرق ما بين لا فالور دونتري والمجموع ديال لي زانويتي في واحد سنة معينة. خامسا لو طو دامورتيسمون، هو عبارة عن معامل إما على شكل فراكسيون يعني كسر مثلا 1/5، أو على شكل بورسنتاج أي نسبة مئوية مثلا 20%. وباش كنحصلو عليه إما عن طريق العلاقة ديال لا دوغي دو في، عندنا ان كتساوي لنا 100 على تي، إذا تي كتساوي لنا 100 على ان، أولا العلاقة ديال لانويتي، عندنا أ كتساوي لنا لا فالور دونتري فوا تي على 100، وكيصبح لو طو كيساوي لنا تي كتساوي لنا أ فوا 100 على لا فالور دونتري. وفي الأخير نمشيو لا كونطابيليزاسيون، يعني باش نسجلو هاد لامورتيسمون في الجورنال خاصنا في الديبي واحد لي كونط وكذلك في الكريدي. فهاد لي كونط ديبيتي عندنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون، عندنا دوتاسيون فينانسيير و دوتاسيون نون كورونت. وبالنسبة لي كونط اكريدي عندنا لامورتيسمون سوا ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل و لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. المشكل المطروح هو عندنا جوج ديال الحالات فاش كتشرى الماتيريال في الاول ديال العام، وهنا كنحسبو ا بالعلاقه الاولى اللي هي ا كتساوي لنا لا فالور دونتري فوا تي سور 100. اما الحاله الثانيه هي فاش كنشريو الماتيريال في وسط العام، يعني ماشي شهر جونفي، الو كنكونو مضطرين نحسبو في العام الاول والاخير بعد عدد الشهور. يعني كنطبقوا العلاقه ديال ا كتساوي لينا VE fois T fois M sur 100 fois 12، و M كيعني عدد ديال الشهور. غادي ندير جوج ديال الامثله، الاول فيه الماتيريال شرا في الاول العام، والثاني في وسط العام باش تعرفوا الفرق ما بيناتهم. باش نفهموا مزيان هادشي خاص واحد التطبيق. الوغ نمشيو للمثال التالي. X acquis le 2 janvier 2011 un matériel au prix de 250 dirhams. Durée de vie est 4 ans. Cette entreprise pratique un amortissement constant. Première question, calculer le taux d'amortissement constant. La deuxième, calculer l'annuité en 31 décembre 2011. Troisième, calculer le cumul d'amortissement en 31/12/2012. Quatrième, calculer la valeur nette d'amortissement au 31/12/2013. Et la cinquième, dresser le plan d'amortissement. مثال خصنا نخرجو لي موكلي اللي غادي ينفعونا باش نخرجو لي فورمول ديال الاسئله. اولا خصنا نقلبو على امتى تشرى هاد الماتيريال اللي كنسميوها لا دات داكيسيسيون. في ليكزامبل عطاونا لو ماتيريال a été acquis le 2 janvier 2011 و la durée n هي 4 ans، وعندنا لا فالور دونتري كتساوي 250 ألف درهم. بما انهم معطيناش تي تي سي كنعتبرها اور تاكس، وكون كان تي تي سي كنقسمو على 1.2 باش نخرجو لو مونطون اور تاكس.
نبداو بالسؤال الاول اللي مطلوب منا نخرجوا لو طون. كنعرفوا العلاقه تي كتساوي لينا 100 على ان، بما ان ان كتساوي لنا 80 الوغ لو طون كيساوي لينا 100 على 4، اذا تي كتساوي لينا 25%. بالنسبه للسؤال الثاني مطلوب منا نحسبوا لانويتي، ولكن هي ديال 2011. وبما ان عندنا الماتيريال تشرا في جونفيي، يعني غادي نحسبوا العام كامل 12 موا. الوغ ا كتساوي لنا لا فالور دونطري فوا تي على 100. لا فالور دونطري اللي هي 250,000 كنضربوها في لو طو اللي هو 25 وكنقسمو على 100، واللي كتعطينا 62500. يعني ان هاد الماتيريال كيفقد شاك اني 62500 من القيمة ديالو de manière constante pendant 4 ans. السؤال الثالث مطلوب منا الكوميل دامورتيسمون، يعني كنجمعو المجموع ديال لي زانويتي ديال العام المطلوب. هنا مطلوب منا 2012، يعني كنجمعو لي زانويتي ديال 2011 و 2012. اذا الكوميل دامورتيسمون كيساوي لنا ا ديال 2011 و ا ديال 2012. اذا كنديرو 62500 زائد 62500 اللي كتساوي لينا 125,000. وبالنسبة للسؤال الرابع مطلوب منا نحسبو لا فالور نيت دامورتيسمون، ولكن ديال 2013. وحنا عارفين بلي لا فالور نيت دامورتيسمون كتساوي لنا في او لا فالور دونطري ناقص كوميل دامورتيسمون. وهاد الكوميل كنحسبو لي زانويتي ديال لي زاني بثلاثة، يعني 62500 ديال 2011 زائد 62500 ديال 2012 زائد 62500 ديال 2013 اللي كتساوي لينا 187,500. ولا فالور دونطري هي 250,000. إذا لا فالور نيت دامورتيسمون كتساوي لنا 250,000 ناقص 187,500 اللي كتعطينا في الأخير 62,500. السؤال الخامس لو طابلو دامورتيسمون كنديرو فيه بيريود لاني فالور دونطري واللي كتكون ثابتة في هاد الحالة ديال لامورتيسمون كونستون. كنديرو أيضا لو طو 25% في كاع لي زاني، كاين لانويتي اللي هي كونستون. بالنسبة للكوميل دامورتيسمون أول حاجة كنحطو أول أنويتي كل عام كنزيدو عليها ديال لاني سويفون. يعني مثلا 2011 درنا 62,500 وزدنا عليها 62,500 ديال 2012، وهكذا حتى كنوصلو للآخر خانة اللي كتكون هي لا فالور دوريجين. بالنسبة ل VNA حسب العلاقة هي في هو الكوميل دامورتيسمون. إذا مثلا VNA ديال 2011 كتساوي لينا 250,000 ناقص 62,500 واللي هي 187,500. ناخدو مثلا ديال 2013 هي 250,000 ناقص 187,500 اللي كتساوي لينا 62,500. ضروري في آخر اني ديال الاستعمال لا في ان ا خاصها تكون كتساوي صفر. من هنا كنقولو ان الماتيريال توتالمون امورتي. الكونطابيليزاسيون ديما في الديبي عندنا دوتاسيون، في الكريدي عندنا امورتيسمون، كتجي لينا حداه الموبيليزاسيون على حساب شمن كونط، واش كوربوريل ولا انكوربوريل ولا اون نون فالور. في هاد الحالة الماتيريال كاين في اي تي ام او هو من ضمن لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وفي المونطون كنديرو لو مونطون دانويتي. ودابا نمشيو للمثال الثاني واللي فيه لي موبيليزاسيون تشرات او كور دو ليكزيرسيس. لو ميم اكزومبل الاول غنبدلو سولمون لا دات داكيسيسيون. هاد المره نديرو لو 1er جويي 2011 غادي نخليو نفس لي دون. هنا كيما قلنا بلي لامورتيسمون هو كيدار في لا فان ديكزيرسيس، يعني في هاد لو كا لا فان ديكزيرسيس هو لو 31/12 2011، يعني ما بين لو 1er جويي 2011 و لو 31/12 2011 كاين 6 موا وعندنا لا دوري 4 ans. الوغ غادي يتسالى حتى لو 31 جوان 2015. يعني هاد 6 موا الثانية مع الأولى كتكون لينا لا بروميير انويتي غادي نستعملو فيها العلاقة ديال لانويتي باغ موا. الانويتي ديال 2011 كتساوي لنا في او فوا تي فوا ام لو نومبر دي موا سور 100 فوا 12. بالنسبة ل 2012 2013 و 2014
غادي نستعملو ديال العام، ها كتساوي لنا لا فالور دونطري فوا تي سور 100. اما العام ديال 2015 غادي نستعملو ايضا ديال لو موان نفس العدد ديال لي موان عندنا في هاد الحالة، بالتالي الا جمعنا هاد لي زانويتي غادي نلقاو لا فالور دوريجين. بالنسبة لانويتي ديال 2011 هي 250,000 في 25 في 6 على 100 في 12 كتعطينا 31,250. بالنسبة لانويتي ديال 2012 كتعطينا 250,000 في 25 على 100 اللي كتساوي لينا 62,500. لانويتي ديال 2013 كتساوي لنا لانويتي ديال 2014 اللي كتساوي لينا 62,500. بالنسبة للانويتي ديال 2015 هي 250,000 في 25 فوا 6 موا على 100 فوا 12 اللي كتساوي لينا 61,250. لا صوم ديال لي زانويتي كيساوي لينا 250,000 اللي كيساوي لينا لا فالور دونطري. اون باس مانتنون للطابلو. عندنا لا كولون الاولى فيها لي زاني، في لا بروميير اني عندنا 6 موا والاخرين عام. في التالي عندنا 6 موا ديال 2015 لا فالور دونطري كيما العاده كتكون كونستانت، وفي لانويتي كنحطو 31,250 اللي خرجت لينا في 2011، وكذلك كاع لي زاني لي زانويتي اللي خرجوا لينا فيهم. بالنسبه للكومول دامورتيسمون كما كتشوفوا الاسهم كنحطو اول انويتي وكنزيدو عليها ديال لاني سويفون حتى كنحصلو في لا فان داني على لا فالور. وفي الاخير عندنا لا في ان ا واللي كما مبين في الحل انها كتساوي لا فالور دونطري ناقص كومول دامورتيسمون في اخر اني كتساوي صفر. هذا يعني ان الماتيريال اي توتالمون امورتي. كنكونوا سالينا البارتي الاولى اللي متعلقه بلامورتيسمون كونستون، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الثاني اللي غادي يكون على لامورتيسمون ديغريسيف.